اللهم فاغفر لنا ذنوبنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم المعتدين، وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم عاف مبتلانا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.